اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ازيكم يا احسن ناس؟ طبعا انتوا عارفين ان انا بتكلم مع الشطوره الهلوبه. من كام يوم كانت عامله لايف، كانت زعلانه خالص وحتى وشها كده مطياه راسها. لا، وانا اتكلمت كتير وقلت لك يا حلميه راسك ما تتحطش في الارض، راسك ما تتوطاش، لازم أن تبقي رافعه راسك فوق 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 فوق، لان معروفه الشطوره ومعروف عيالها ومعروف دنيتها. طبعا الحمد لله امبارح شفت لك فيديو روعه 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 روعه، المشتريات والابتسامه والضحكه والمكان اللي انت بتروحيه اصلا بتخليه بهجه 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 ما شاء الله. ربنا يعينك على وقتك ويطمنك على نرمين يا رب. يا رب تقوم حجرها مليان، يا رب تقوم حجرها مليان، اللهم امين يا رب العالمين. كل الحب ده يا ست راويه في نرمين بنتي. بنتي اللي يجي على اي بنت يتداس عليه الا البنات، والا انا بحب البنات، ده حبه محبه في رسول الله من عند ربنا، البنات بالذات بتتحب. فربنا يا بنتي يقومك بالسلامه وتقوموا حجرك مليان يا رب يا رب، وتفرحي يا حلميه، تفرحي بخلف نرمين ان شاء الله ان شاء الله، وتتهنوا. ايوه كده، اعملي لنا فيديوهات طاقه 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 سلبيه، طاقه البهجه والفرح والسعاده. طول ما انت فرحانه يا حلميه وبتضحكي ومبسوطه، اخواتك وبناتك واحفادك فرحانين زيك ومبسوطين بيك. طبعا انا من امبارح يا حبايبي اللايف عملته عمالين يضربوا لي فيه، الدنيا بايظه يعني، فمش هقدر اقول الا ربنا ينتقم منهم، من كل واحد ظالم ربنا ينتقم منهم. طبعا بالليل بفتح كده لقيت رانيا مغمى عليها وبنتها عماله تتكلم وتفوق فيها، بس نور اعصابها تعبانه تعبانه، مش متوقعه امها يغمى عليها وما مش يفكر امها ترد عليها، فعماله يعني مش عارفه تتصرف. انخضت على امها، سابت اللايف مفتوح، هي في ايه ولا في ايه؟ يعني مش هي امي؟ فعماله تفوق فيها وتتكلم فيها وتقول لها قومي، وتقول ما فيش الام هنا. فطبعا عيله مش فاهمه حاجه، لا عارفه تجيب برفان ولا عارفه تجيب بصله ولا عارفه تكب ميه ولا عارفه امها. طبعا اكيد رانيا اللي حصل لها ده ضغط طول النهار من اللي حصل ليها، الحياه اللي حصلت لها طول النهار، فاغمى عليها يا جماعه، اكيد ما كلتش اكيد ده، فاغمى عليها. فتعمل ايه؟ طريق موجود. الساعه كانت كام؟ الساعه ممكن كانت 10:30 11، طارق كان موجود. فندقت عليه، ندقت عليه نور وقالت له يا طارق يا طارق. طبعا خالته موجوده وعبد الله موجود، ندقت عليه عشان يفوق خالته. في الاخر قفل عبد الله اللايف، وبعد كده الله اعلم ان شاء الله تكون ايه مغمى عليها، بس من الارهاق طول النهار، من الزعل طول النهار، ان شاء الله ربنا يجيب العواقب ايه سليمه باذن الله. طبعا بعد كده اتقفل اللايف، محدش يعرف فيه ايه. كان الكلام ده 11 بالظبط او 11 وكده، لان انا كنت خلصت اللايف وبالصدفه ببص كده جه قدامي اللي هم صحبات القنوات الشر والهم والغم، ربنا يبتلون بالهم والغم زي ما بيجيبوا للناس. لقيت شخيرة عشان تفوقوا يا عيلة داوود وتفوق يا طارق، لأن يكسب بالأعراض، ده سب أعراض، لسه نرمين ولسه دي البيت أدي نور. لقيت الست اللي ينتقم مني شخيرة بتقول لمنى والأقولة القرعة، بتقول لها شفتي الساعة 2 الواد شارب والواد قاعد هناك، الواد شارب، ايه اللي مقعده للساعة 2؟ شفتي الواد شارب؟ انت حاسة بيه؟ شايفة صوته؟ شايفة؟ مش يعني معنى كده بيسبوا طارق في مين؟ في نور. طبعا يا طارق لازم تفوقوا لنفسيكم، ده سب علني، ده سب علني، بتسبك انت ونور علني.
بتسبك علني، بتسبك كم مرة، يعني بتسبك ان انت شارب، بتسبك قاعد للساعة 2 الظلمة، الظلمة الساعة كانت يمكن انت رحت 10:30 ولا 11، ولم 10:30 11 كانت بتفوق خالتك. طبعا حلا نططتها 2 عشان اوريكم الظلمة وسبابين الاعراض. شفت يا قلة القرعة؟ شفتي طبعا هي مش هتقول لها يا قلة القرعة عشان هي قرعة زيها، ولا مشوشة عشان هي مشوشة زيها، دي قرعة ودي شعر شوشة. فطبعا بيسبوا العرض علني، طبعا بيتنادي لعيلة أبوها عشان يعني شوفوا بنتكم الساعة 2 طارق موجود والواد شارب، يعني مفيش عبد الله، يعني مفيش رانيا، طبعا البت بتلف وتدور، طبعا ايه مخلين ان البت لا رانيا موجوده ولا رانيا مغمى عليها ولا وبتسبوا عرض البت وعرض طارق والواد شارب. ليه سب الاعراض؟ فوق لنفسك يا طارق، انت اتثبت علني، تثبت علني انك شارب وقاعد عند خالتك للساعه 2. شفتوا سب الاعراض شخيره وقله القرعه؟ شفتوا سب الاعراض العلني؟ شفتوا سب الاعراض العلني؟ وطبعا جالها التليفون، اكيد حد قال لها قولي كذا كذا كذا. ازاي رصت على طول الكلام ده؟ هي قاعده في اللايف، بس ازاي الفت بسرعه الكلام ده والفت الساعه 2 في ثواني؟ ازاي؟ ما حصلش، عشان تشوفوا ان احنا قاعدين في سب اعراض علني. البت امها اغمى عليها، البت مش عارفه تتصرف، الساعه ما كانتش 11، ما جاتش 11 الا حلا قالت الساعه 2. ما عرفتش تفوق امها، ندهت لابن خالتها، يعني ابن خالتها هم عاملين لايف وابن خالتها محترم قاعد مع عبد الله، يعني مش قاعد معاهم في اللايف. يا ظلمه طبعا مش عارفه اقول ايه. انا اللي قلته في اللايف امبارح، وكفايه عليكم يا سبابين الاعراض، انتوا ما سبتوش ولا حد الا لما ثبتوا المرة وثبتوا الشيخة وثبتوا الحاجة وثبتوا البت الأنسة، ثبتوا الواد المحترم. يا ظلمة يا مفتريين، حرام عليكم. اعمل وقفة يا طارق، اعمل وقفة، جيب حقك وحق نور. طيب بتاع امبارح جيب حقك، يعني انت بتعملي كل الهيمنات دي، بتكدبي، انت واثقة من نفسك قوي. ده انا عملت اللايف عشان ارد عليكم، الساعة ما كانتش 1 والموضوع كان من بدري من الساعة 11، يعني الناس أصلا سهرانة. أنت ذات نفسك بتقعدي لوش الفجر على اللايفات تسب في الأعراض، أو تقعدي تفتحي اللايفات بتاعت الناس، بتاعت القنوات اللي مولعة فيكي وتسمعيهم للناس. ما عندكيش محتواكي إيه؟ تصنيت على الناس، النميمة وسب الأعراض، ده محتواكي يا شخيرة. سب الأعراض، تسب في بنات الناس الأعراض عرضهم. إيه رأيك يا حنان؟ إيه رأيك في شخيرة لما بتسب بالترانيا بالليل وبتسب في طارق إن الساعة 2 قاعد؟ إيه رأيك يا حنان؟ إيه رأيك يا مصطفى يا كبير؟ إيه رأيك في نور ديت؟ نور مش زي بنتك حبيبه؟ ايه رايك في شخيره اللي بتروح عندها؟ ايه رايك شخيره اللي بتلحس لك الايس كريم ولا الجيلاتي زي ما بتقولوا؟ ايه رايك يا شيخ مصطفى؟ ايه رايك في نور اللي بتتسب هي وطارق؟ احنا عارفين طارق انتوا هتموتوا منه، عمرك ما هتدافع عنه، عمرك ما هتجيب حق لطارق. طب وبنت اختك نور المحترمه، ولا اختك المرميه على السرير؟ اختك المرميه على السرير كانها مش موجوده وطارق موجود. ها؟ ايه رايك في سب شخيره علني بتسب بنت اختك؟ ايه رايك يا
يا شربات يا ام الثلاث بنات، ايه رايك في شخيره اللي بتسهري عنديها وبتروحي عنديها وتقعدي عنديها وبتسهري عندها في اللايفات بتسب بنت ران يا اختي؟ ايه رايك؟ ايه رايك في سب العرض علني؟ الواد شارك والبت وطارق بس اللي قاعدين للساعه 2. الساعه كام؟ الساعه 2. الساعه 2 قاعدين. ايه رايكم في النصب وقله الادب والابتلاء على خلق الله؟ ايه رايك يا شرقان؟ قولي كلمه حق عشان تقعد لك في بناتك. قولي كلمه حق. الساعه كانت 10 ونص وتقول لك الساعه 2. الساعه 2 اللي حصل 10 ونص. قالت قاعد للساعه 2 عشان تهيج الدنيا على رانيا. يعني هي الوليه مغمى عليها، ممكن يكون ما فاقتش يعلم بيها ربنا. ايه رايكم يا عيله داوود؟ ايه رايكم في سب الاعراض اللي بيدخلوها بيوتكم وتاكلوها وتشربوها وتطبطبوا عليها؟ ايه رايكم في سب البيت؟ ايه رايكم في سب البيت؟ ايه هتاخديهم بالدور يا شخيره؟ بالدور هتاخدوهم بسب الاعراض؟ يبقى لسه باقي البنات. يبقى باقي البنات هتاخدوهم بالدور. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا ينتقم منك، ربنا ينتقم منك انت وقول يا رب اقعده لكم في اعز مليكم، يا رب اقعده لكم. طبعا عايزه اقول كلمتين للشيخ ام فالح. الشيخ ام فالح بتطبطب على قلوب الناس. الست اللي بتودي الناس عمرات. انا ما شفتش داعمه او بلاش اقول داعمه، ست بتطلع خير، تعمل خير للناس، تطلع عمرات. ست بتعمل عمرات للناس، حاجه جميله. مش بتعمل يعني البني ادم بيروح مش بيعمل عمره لوحده، ده بيعمل عمره لاي حد ميت، اي حد متوفي بيعمل له عمره. شوف عملت كام عمره، اللي بيروح ده بيعمل كام عمره. شوفوا طلعت كام واحد عمره تعتبر. يعني اللي بيعمل 5 عمرات وعمرته 6 عمرات، يعني بتطلع 6 عمرات في 1 في 6. يعني عملت في 1 في 6 على اخلاقها، على احترامها، على طيبتها، على حنيتها. بتدخل المكان تقول كلمه حنينه، تقول كلمه جميله، كلمه تطبطب على قلوب البني ادم. ايه رايكم؟ ايه رايكم؟ ايه راي الناس؟ ايه رايكم حب الناس ليها؟ الناس كلها بتحبها. يا بختك يا شيخ ام فالح، يا بختك على حب الناس ليكي. يا بختك يا بختك يا بختك. من حبب في ربه حبب في عبده. كانت امي تدعي تقول يا رب يحبب فيكي الارض والحصى اللي في الارض، يحبب فيكي خلقه، يحبب فيكي خلقه. فانت يا ست ام فالح الدعوه دي ليكي. يا رب يحبب فيكي خلقه ويحبب الارض والحصى اللي في الارض، يجعل بقك سكره ولسانك فيه جوهره. فعلا لسانك وانت وكل حاجه فيكي جوهره. ولو فضلت اقول فيكي يا شيخه ام فالح لاخر يوم وانا بموت وانا فايقه، هفضل ادعي لك عشان طبطبت على قلبي. ربنا يطبطب على قلبك ويشفي لك حفيدك، وما تشوفي حاجه وحشه في الدنيا في حياتك الا الخير والسعد والهنا. اللهم امين يا رب العالمين، اللهم امين. هسيبكم يا حبايبي في حفظ الله وامنه. السلام عليكم.